أنا زاير ودي اثنينهن مبتورات. منو راح يعتني بي؟ منو راح يخدمني؟ منو راح يلبسني؟ منو راح يوكلني؟ منو راح يشربني الماي؟ بس خدام الحسين صغارها وكبارها وشيابها وشبابها ونسوانها وزلمها خدموا هذا الشخص المبتورات دي، وكلهم ظلوا يتراكضون على خدمته وتقبلوه واعتبروه مثل ابنهم. هذول هم شيعة علي، هذول هم خدام الحسين. عطشان ماي، من بيكم شربني الماي. صدى صوت المصاب تضيع سنيني، ليل نهار يا زينب يناديني، يهيج كل جرح بيا ويبكيني، يذكر